أهلا بيكم في فيديو النهاردة هنتكلم عن نصايح مهمة لأي حد بيروح يعمل صيانة لعربيته في مركز صيانة، سواء كنت بتعمل صيانة دورية أو بتصلح عطل ظاهر في عربيتك. في شوية حاجات لو عملتها هتحافظ على عربيتك وتضمن إنك تاخد أفضل خدمة. أول حاجة لازم تعملها قبل ما تروح مركز الصيانة هي إنك تبقى جاهز. يعني إيه جاهز؟ يعني لازم تبقى عارف بالظبط إيه اللي محتاج يتعمل في عربيتك، وده مش هيجي غير لما تبص في كتالوج العربية وتشوف مواعيد الصيانة الدورية. فمثلا في حاجات زي تغيير الزيت والفلاتر بتكون محددة بمواعيد معينة، ولو اتأخرت عليها ممكن ده يأثر على أداء عربيتك. والكتالوج ده مهم جدا عشان هتلاقي فيه كل المعلومات عن نوعية الزيوت والفلاتر اللي عربيتك محتاجاها، وده هيمنع انك تستخدم حاجة مش مناسبة لعربيتك ويأثر على أدائها. زي الزيت مش فكرة انه بيمشي 3000 كيلو 5000 كيلو 10000 كيلو. الزيت اللي بيحدده اللزوجة، واللي بيحدد اللزوجة دي المصنع، وبيحط لك أنسب حاجة تحافظ على الموتور. تاني خطوة هي إنك تتواصل مع الفنيين بشكل كويس. ما تستسلمش لفكرة إن الفني عارف كل حاجة وإنت مفيش داعي تسأل، لا بالعكس، اسأل عن كل حاجة حتى لو بسيطة. قول لهم إيه اللي بتحس بيه في العربية، لو في صوت غريب ظهر، لو حسيت إن العربية بتسحب بنزين أكتر من المعتاد، سحب العربية قل. كل التفاصيل دي هتساعد الفني في تحديد مشكلة بشكل أسرع. مهم جدا انك تطلب من الفني انه يشرح لك كل اللي بيتعمل في العربية. لو في قطع غيار هيغيرها اسأل عن السبب، ده هيفهمك اكتر ايه اللي بيتعمل ويخليك تبقى مطمن. النصيحة التالتة، اعمل فحص سريع للعربية قبل ما تسلمها لمركز الصيانة. بص على اجزاء زي الاطارات، الزجاج، الانوار. ليه بنعمل ده؟ لان لو في اي حاجة اتخبطت او اتكسرت جوه المركز هتقدر تكتشفها بسهولة وتعرف ان الضرر حصل في المركز. وبعد ما تخلص الصيانة وتستلم عربيتك، خد لك دقيقة وشغل العربية، اسمع صوت الموتور، جرب الفرامل، اتأكد إن كل حاجة شغالة زي ما كانت. ما تسوقش العربية قبل ما تتأكد إن كل حاجة مظبوطة. ونصيحة عامة، ما تعملش صيانة لعربيتك قبل ما تسافر بيها بشكل مباشر. ادي لنفسك يوم أو يومين أو 3 قبل ميعاد السفر تعمل فيه الصيانة، عشان لو في مشكلة حصلت وقت الصيانة ما تظهرش معاك وانت مسافر، وده هيحطك في موقف صعب على الطريق. النصيحة الرابعة، احتفظ دايما بكل الفواتير اللي بتاخدها من مركز الصيانة. الحاجات دي مهمة جدا لأي موقف طارئ. لو حصلت أي مشكلة بعد الصيانة أو لو حسيت إن العربية ما بقتش زي الأول هتقدر ترجع للفني وتراجع معاه اللي اتعمل في العربية. غير كده الفواتير دي بتبقى مهمة جدا لو قررت تبيع عربيتك في المستقبل، لأن أي حد هيشتريها هيفضل يشوف سجل الصيانة ويعرف إن العربية كانت بتتعامل بشكل صحيح. النصيحة الخامسة هي إنك تلتزم بمواعيد الصيانة الدورية للعربية. مش معنى إن العربية شغالة كويس إنك تأجل الصيانة أو تهملها. الصيانة الدورية بتطول عمر الموتور وأجزاء العربية، وبتساعد إنك تكتشف أي مشكلة صغيرة قبل ما تتحول لمشكلة كبيرة ومكلفة. ولو مركز الصيانة بيديك مواعيد الصيانة الجاية احتفظ بالمواعيد دي والتزم بيها. في حاجات في العربية تعتبر مستهلكة وبتحتاج تتغير بعد فترة معينة. زي إيه؟ زي الفلاتر، الزيوت، السيور، قطع الغيار اللي بتستهلك مع الوقت، زي إتيل الفرامل. ما تستناش لحد ما تحصل مشكلة عشان تغير الحاجات دي. اسأل الفني دايما عن حالتها وتأكد إنهم بيغيروها في وقتها، ولو ما اتغيرتش ده ممكن بيأثر على أداء العربية وسلامتك. وأخيرا لازم تكون دايما في حوار مع مركز الصيانة وتكون فاهم كل خطوة بتتعمل في عربيتك. عربيتك مسؤولية كبيرة، مسؤولية على سلامتك وسلامة أسرتك واستثمارك، ولو التزمت بالنصايح دي هتطول عمر عربيتك وتخليها شغالة بأفضل أداء. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشير مع أصحابك، وشاركنا في التعليقات بأي نصايح تانية أنت بتعملها وأنت بتودي عربيتك مركز الصيانة. شكرا ليكم وسلام.